بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، اليوم سندرس في الدرس الرابع الأرقام من 1 إلى 5. الأرقام أي الأعداد: 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. فالدرس الرابع هو حول الأرقام. انظر واستمع وأعد. الذي يريد أن يتعلم شيئا عليه أن ينظر جيدا. بالنظر يحصل العلم، وبالاستماع. الاستماع هو السمع الجيد. فالذي يستمع إلى كلام أو إلى درس يحفظه، وفي الإعادة إفادة. الذي يعيد درسه يكرره يراجعه مع نفسه أو مع زميله، هو يستفيد من هذا الدرس. فانظر واستمع وأعد. 1 2 3 4 5. باب 1. والد، جنة، طماطم، رمان. فهذه كلها مفردات. يمكن أن نقول باب واحد، والد واحد، وطبعا لا يكون الوالد إلا واحدا، فوالد واحد، جنة واحدة، طماطم واحد، رمان واحد. المهم، نحن قلنا أن 1 يقال بالأردية لإيك، و2 دو، و3 تين، و4 چار، و5 5. كم هذا؟ كم هذا؟ كم من أدوات الاستفهام يسأل بها عن كمية، عن المقدار. كم هذا؟ يكتنيه. فيمكن أن نقول 1 أي طماطم واحد. كم هذا؟ 2 طماطمان 2. كم هذا؟ 3 طماطم. هو في الحقيقة كلمة طماطم هي من تلك القبيل التي لا مفرد لها، مثل النسوة، القوم، هذه تطلق على الجمع. فنفس الشيء طماطم كذلك يطلق على الجمع، وليس لها مفرد من لفظها. فلا نقول طمطم أو طمطمان وطماطم، لا، وإنما طماطم هذه كلمة بما أنها ليست عربية وإنما هي أجنبية دخيلة على اللغة العربية. طماطم يعني مكون من توماتو، وكما نحن نقول بالأردية تماتر، فنفس الشيء بالعربية طماطم. إذن هي ليست عربية، فلذلك هذه لا مفرد لها. نقول طماطم واحد، طماطمان 2، 3 طماطم، 4 طماطم، 5 طماطم. كم هذه؟ يعني هنا السؤال عن الأشياء المؤنثة،
فنقول كم هذه؟ حقيبة واحدة، حقيبتان اثنتان، ثلاث حقائب، أربع حقائب، خمس حقائب. التدريبات: انظر وقل الرقم الصحيح. أنت يجب أن تنظر إلى الأصبع، فهو رفع أصبعا واحدا فنقول 1. ثم في الصورة الثانية رفع 4 أصابع نقول 4. وفي الصورة الثالثة 5. وفي الصورة الرابعة 3. وفي الصورة الأخيرة 2. صل بين الأرقام والصور. هنا إذا كان في الصورة شيئا واحدا فأنت أرسم الخط بين الواحد وبين ذلك الشيء الواحد. وإذا كانت هناك في الصورة 3 أشياء فاجعل الخط بين الثلاثة العدد الرقم والصورة. وبهذه الطريقة يمكنك أن تكمل هذا التدريب. صل بين صورتين المناسبتين. ها هنا بعض الصور على اليمين والبعض الأخرى على اليسار، فأنت انظر إذا كانت 4 أشياء في اليمين فابحث عن 4 أشياء في اليسار أين هي، ثم صل بينهما، بين هذه الصورة التي هي الأولى في اليمين وبين هذه الصورة التي هي الأخيرة في اليسار أو في الشمال. لون الرقم الصحيح. هنا انظر: قلم، قلمان، 3 أقلام، 4 أقلام. فكم قلما هي؟ 4 وليست 3. إذن أنت لون رقم 4. وهنا كتاب واحد أم 3 كتب؟ لا شك أنك ستقول أنه كتاب واحد، فما عليك إلا أن تلون رقم 1. وهنا أبواب، 5 أبواب أم بابان 2؟ لا شك أنك تقول ها هنا 5 أبواب، فأنت لون الرقم الصحيح وهو 5. وهكذا في شبابيك وفي الكراسي. استمع وضع الأرقام. أنت استمع إلى ما يقوله المعلم لك، وضع الأرقام. مثلا إذا قال لك المعلم باب 1 فأنت ضع هناك رقم 1. وإذا قال لك 2 فأنت ضع 2، وهكذا. ثم حرف حاء. ما هي الكلمات التي تأتي في بدايتها حرف حاء؟ مثلا حقيبة، حمام، حصان، حوت. الحقيبة ما يحملها الأطفال إلى المدارس والجامعات ويضعون فيها كتبهم وأدواتهم الدراسية. والحمام معروف حتى بالأردية نحن نسميه حمام. وحصان هو الفرس، والحوت هو السمكة الكبيرة. فكل هذه الكلمات في بدايتها حرف حاء. وهذا الحرف يكتب بهذا الشكل كما ترونه في هذه الخانات الحمراء، ثم تحت مرسوم وما عليك إلا أن تمرر قلمك بها. وفي الأخير تكتبها مرة واحدة. ثم حرف خاء. حرف خاء تأتي في بداية كلمة خاتم.
خروف وخزانة وخبز. الخاتم هو الذي يلبس في الأصابع، والخروف هو معروف، والخزانة ما نسميها بالدولاب. الدولاب وخزانة ملابس توضع فيها الملابس. وخبز هي بصورة عامة بمعنى الروتي، ولكن ترون في الصورة هنا دبل روتي، فكلاهما يطلق عليها كلمة خبز. وخاء يكتب بهذا الشكل، ثم أنتم تمررون القلم عليها، وأخيرا تكتبونها بأنفسكم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، ولقاؤنا في الدرس المقبل بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.